هذا قبر سيدنا عقيل بن سالم اخو الشيخ ابو بكر بن سالم. هو الحبيب سالم عبد الله عنده اولاد، عقيل بن سالم وبكر بن سالم والشيخ بن سالم وعلي بن سالم وحسين بن سالم. هذا عقيل بن سالم جد العطاس ابنه عبد الرحمن بن عقيل ابن عبد الرحمن عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب ذريته، لانه كان موجود هنا مع ابي حبيب سالم عبد الله، فتوفي قبل الشيخ عقيل الشيخ ابو بكر سنه 92، بعده بثمان سنوات توفي هيب عقيل بن سالم. هذا عقيل كما ذكرنا جد آل عطاس كلهم اللي في المشرق واللي في المغرب كلهم ذريته. نعم ثم ننتقل.